ايه بقى؟ احنا دي مش باروكه، ده شعرك. بصوا يا جماعة ال finish اصلا بعد ما خلصت الويج مفيش باروكه، صح؟ تحفة جدا جدا. يعني انا اول مرة البس باروكه، وال finish بتاعها تحفة وشكلها تحفة، يعني هي natural جدا، فظيعة. تجنن عليكي صح؟ جدا. انت مش لابسه باروكه اصلا. اه ده شعري طبعا يا ولاد، ده شعري مش باروكه، بس احنا بنعمل اعلان لشعري من جماله. والاسعار عنده تحفة جدا جميلة. ايوه. وهي ويج اهي، بس طبعا هي طبيعي مش باينة وبس. والاسعار حلوة والمكان حلو جدا والمعاملة فيه تحفة، كانك قاعد في بيتك الحقيقة. دي حقيقة صح؟ جدا. هي يعني انت تجنن بتتعامل عليكي أوي كانك أوي. قاعد في بيتك، وحتى لو بتتعامل معاهم لاول مرة هم ناس ظراف جدا ومعاملتهم حلوة. بجد نورتينا وشرفتينا اصلا. والله انا اتنورت يا بيكم. جماعة ده شعرها مش باروكه صح؟ شعري. بجد بس نورتينا قوي ربنا وشرفتينا. يخليك.